Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday ياسمينة. Happy birthday to you. سنة حلوة يا جميل. سنة حلوة يا جميل. سنة حلوة ياسمينة. سنة حلوة يا جميل. 1 2 3. اليوم عيد ميلادي وكلهم متجمعين عشان يحتفلوا فيي، وأنا مش مفروض أكون عم بعيط، بس شو أعمل؟ حظي زبالة. بتعرفوا هذا الإحساس لما بتصحوا فجأة بتحسوا حالكم أغبياء؟ عشان هيك أنا عم ببكي، عشان أنا حاسة حالي كتير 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 غبية. هاي حبيبي. تأخرتي ياسمينة. آسفة بس كلهم 5 دقايق. بس أنت بتعرفي أنا بتحملش حدا يتأخر علي ومن مكان. من مكان؟ على كل حال قلت لك آسفة. كيف طلعتيني غصب عني مع لميس وجوزها؟ ناصر أنت عارف قديش صحبة أنا ولميس، بعدين كل سنة تشوفهم مرة، وأنت دايما بتطلعني مع أصحابك وخطيباتهم. بس أصحاب مرتبين. لا ما تشد على الموضوع كثير، بقدر اطلع لك فيهم مليون الف عله. ايه علينا. طيب خلص هينا رايحين، انا الحق علي الحكيت. ما علينا. انت شو على ال weekend؟ ولا شيء. ليش؟ لا بس هيك. جاكيت جديد؟ امبارح اشتريته. كيف؟ حلوة. كبران عبود اسم الله عليه. ما هو طول نهاره بعلف. صحتين على قلبه. ما انا خايفة يطلع زي ابوه. صح لك يطلع لابوه اساسا. صحيح بهاء، شو صار معك بمشروع الفلاتر؟ والله ياسمين بعد الموضوع معلق بالجمرك، والله اعلم امتى بتخلص القصة. ناصر بيعرف حد ممكن يساعدك بالجمارك. ناصر؟ ناصر؟